كلنا بنروح نكشف وبيطلب منا فحوصات وعملية. مركزنا بيتميز بتقديم خدمة طبية متميزة ومتكاملة، يعني المريض بيكشف ويعمل فحوصات وكمان العملية في زيارة واحدة. كمان مركزنا رائد في علاج الشخير ومشاكله، وتشخيص الشخير وعلاجه بيحتاج فحوصات دقيقة. عشان كده المركز مجهز بأحدث المناظير الخاصة بالشخير والجيوب الأنفية والحنجرة، سواء كانت ريجيد أو فليكسبل، والمريض بيقدر يشوف مشكلته على السكرين، سواء كانت لحمية، سواء كانت حاجز أنفي، سواء كان سقف حلق، وبياخد تقرير كامل ومصور بحالته. بالإضافة لكده مركزنا بيقدم فحوصات سمع كاملة للأطفال والكبار، ولدقة النتائج الفحص بيتعمل داخل حجرة سمع معزولة، وكمان فحوصات ضغط الودن الخاصة بالأطفال بتتم بالكمبيوتر، وكمان النتائج بياخدها في نفس اللحظة اللي بيعمل بيها الفحوصات. كمان المركز فيه قسم خاص لسماعات الودن لضعاف السمع. تطور الحقيقة السماعات وتكنولوجيا السماعات بقت شيء فوق الوصف، عشان كده السماعات اللي بنستخدمها في مركزنا كلها ديجيتال وصغيرة جدا داخل الودن، يعني ولا هتظبط ولا حد هيعرف كمان انك لابس السماعة. كمان المركز فيه قسم للتخاطب وتنمية المهارات، حتى لو الطفل عنده مشكلة في الحروف وتأخر في الكلام، مركزنا فيه متخصصين لجلسات التخاطب والتوحد، وكمان عمل اختبارات الذكاء IQ. زي ما قلت، تميزنا في ان الفحوصات والعلاج في زيارة واحدة، كمان التميز في احدث اساليب العلاج. متواجد في مركزنا احدث اجهزة الليزر العلاجي لعلاج حالات العصب السابع، طنين الودن والدوار. كمان متواجد اجهزة الراديو فريكونسي اللي هي التردد الحراري اللي بنستخدمها في عمليات الانف والحلق بتخدير موضعي وفي دقائق صغيرة. مركزنا سباق في فكرة الكشف والفحص والعلاج في زيارة واحدة، عشان كده طرق علاجنا كمان مواكبة لأحدث تكنولوجيا في العالم، وهو تكنولوجيا الكوبليشن، وده طفرة في عالم الأنف والأذن والشخير. بالكوبليشن بنودع طرق استئصال اللوز القديمة زي الكي والخياطة والغرز وكمان الليزر، واللي كان بيصاحبها آلام ونزيف ومضاعفات. يعني الطفل بعد العملية على طول مش هيحس بألم، وهياكل وهيلعب وهيسافر. كمان الكوبليشن لعمليات الشخير وغضاريف الأنف وتجميل سقف الحلق واللهاه تحت تخدير موضعي بدون ألم وبدون نزيف وبدون تخدير وبدون قعاد في مستشفى وتضييع وقت وفلوس. كمان بيشرف مركزنا بالتواصل مع المرضى من داخل وخارج مصر، بحيث هيكون الكشف والفحوصات والعملية في نفس اليوم. وده كله مش هتلاقوه إلا في مركزنا، مركز علاج الشخير دكتور هشام.